انا من غزة يا عمي، نزحت من غزة بيجي 3 4 مرات، على كل منطقة، مرة على انصراط، مرة على رفح، مرة على دير البلح، مرة على المغازي، وهي جينا هان اخر مرة. وين ما كان خبط بنسرد، بصير خبط هان بنسرد هان، بصير خبط هان بنسرد هان. ايش نعمل؟ مش عارفين ايش نسوي. وين ما تروح في ضرب، وين ما تروح في خبط، كله موت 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 موت. وين ما بتروح الموت موجود. منطقة آمنة، هو بقول لك منطقة آمنة، لكن فيش منطقة آمنة، بضرب في كل الشقات، وين ما كان بخبط، ولا هو هام حد ولا معاه خبر الناس حتى. وين ما كان بضرب، هان بضرب، غاد بضرب، غاد بضرب، بشردونا من هان لهان لهان، مش عارفين وين نروح ولا وين نيجي.